دابا غادي نمشيو لا بروجيكسيون ديال الشونفران. لا بروجيكسيون الشونفران دونك بما انه كنشوف من الفوق يعني كيبان ليا اون تري غرا، هادو اللي من تحت ما غاديش يبانوا ليا اون تري غرا، كيبقاو ليا لو تري انتيرومبي حيت ما كيبانوش ليا. دونك تخيل لا بيس انا شفتها من تحت ما غاديش تبان ليا. ça marche mais le chanfrein tu dois te présenter avec un trait continu fort. وحتى من هنايا بيان سور غادي يبان ليا في لا فيو دو فاس، لا فيو دو غوش باردون. دونك غادي ندوز لا بارتي الثانيه دونك لا بروجيكسيون ديال لي ترو. دونك لا بروجيكسيون ديال لي ترو غنبروجيتيهم هنايا اون تري. كيفاش داير لو تري اللي هو بيان سور تري فور. فوالا كيما كتشوفوا دونك من هنايا غادي ندير لا كوريسبوندون هنايا وغادي نمشي ونشوف من الجهه. دونك واضحه الفكره. دونك هادي لا بروجيكسيون ديال لي ترو اللي كاين للداخل. مي نورمالمون هنايا عادتهم انا اون تري فور جوست باش نبين لكم لي ترو، مي نورمالمون خاصهم يتحطوا افيك ان تري اللي هو انتيرومبي. علاش؟ حيت كاين الداخل ديال لا بيس. دونك اي حاجه كاينه من الداخل بيان سور ما غاديش تبان ليا، جو دوا بريزونطي هادو بان تري اللي هو كاشي اللي هو انتيرومبي. ça marche. دونك دابا جو دوا بريزونطي لي زاشور. دونك هنايا في لا بارتي هادي علاش درت لي زاشور؟ حيت كاين عندي اون كوب. دونك لا نفرض انا قطعت من هنايا كيفاش غتبان لي لا بارتي هنايا؟ دونك انا درت لا كوب كوب باردون بي بي. دونك الا قطعت من هنايا غادي تبان لي لا فيو اون كوب بي بي. دونك j'oublie pas que la matière هادي c'est une matière ديال l'aluminium. هادي c'est une matière ديال l'aluminium وما ننساش بلي خصني نكتب هنايا كوب بي بي سي اوبليغاتوار. فهمتوا علاش دابا درت هاد لي تري اون فور؟ لحقاش درت واحد لا كوب اللي هي بي بي، ولكن كون ما كانت هاد لا كوب بي بي دونك جو دوا ريبريزونتي هذا افيك ان تري اللي هو انتيرومبي اللي هو كاشي ما كيبانش. غادي نمشي نكوتي دابا، غادي نمشي لابارتي الثانيه ديال اون فا كوتي لي ترو اي لور بوزيسيون. دونك كيفاش ندير لا كوتاسيون ديال الفورم؟ اول حاجه غادي نكوتي لا فورم. دونك هادي لا فورم الاولى على كوتاسيون نورمال كيفاش خصها تكون. نكوتي لا بوزيسيون، كيفاش كنكوتي لا بوزيسيون؟ دونك لا بوزيسيون سيفون اكس اكس. دونك فوالا ديما الخط ديما الكتابه كتكون ليا اغوش سي اوبليغاتوار. و بيان سور لي لين داتاش كيكونوا اون تري فان و لي فلاش كيكونوا اون تري فور. هادو لي نورم ديال الديسان تكنيك. ندوزو لا بارتي الثانيه كوتاسيون ديال لي زاكس. لي زاكس كيفاش نكوتيهم؟ بيان سور لاكس اونتر لاكس اي لاكس ديما كنمشي اونتر لاكس ديال لا بياس. وشنو كتلاحظوا في لا كوتاسيون؟ لا كوتاسيون سي اوبليغاتوارمون خاصها تكون في لا غوش ديال لا كوت وخاصها تكون اون هو، ديما خاصها تكون من الفوق وفي الغوش. سي انتردي دو فيغ ان شيف دروا ولا يكون اون با. هادو لو نورم ديال الديسان تكنيك. الوغ ندوزو لا بارتي الثانيه قال كومبليتي لا بيرسبكتيف كافاليير سويفون en dont alpha كتساوي 45 au cas كتساوي 0,5. remarque on peut représenter par les deux trous. donc bien sûr تشوفوا la présentation. donc عندي la vue de face هنايا كيفاش غادي نبريزونطي. donc on va tracer le fouillon donc avec l'angle de 45. donc ضروري هنا غندير واحد الزاويه ديال 45 و bien sûr غادي نبقى ندير لي تري ديالي فورما 45. bien sûr دابا غندير لا ريبريزونطاسيون ديال فوي ديال الداخل في الوسط. et maintenant mettre en net غادي assurer ou bien غادي renforcer le dessin ديالي. دونك ديما كنبدا بواحد لو تري فان وعاد كنكمل بواحد لو تري اللي هو فور. دونك ماشي من الاول غادي ندير اون تري فور، نقدر الا اخترت شي حاجه خصني نمسحها. دونك كوم سا غادي نبريزونطي لو ديسان ديالي. اي فوالا دونك نشوفو الشيما سينيماتيك كيما درنا في الاول. و بيان سور باش نفيناليزيو غادي نوريكم جوست لو سيستيم فونكسيونيل ديالو. دونك هذا هو السيستيم. واللي عنده شي سؤال في هاد لابارتي هادي ولا اللي بغى يفهم شي حاجه مرحبا. دونك هذا هو الديسان دونسومبل اللي بغيت نخليكم باش تكابتيرو ديكرون باش الا بغيتو تخدموا عليه في الدار. بون كوراج، جو سويت بون كوراج. واي سؤال خصكم حطوه في الكومونتير و بيان سور غادي يتم الجواب ديالو. au revoir.